ادخل. وعليك يا باشا، عامل ايه؟ ازيك يا كامل؟ اتفضل. سلام عليك. بص يا كامل، اعرفك باشمهندس محمود اخو مراتي. اهلا وسهلا. اهلا بيك، اهلا وسهلا. انا عينته هنا في الشركه نائب رئيس مجلس اداره. ايوه بس انا مش عارف لسه هشتغل ايه. اصبر يا عم، شغلانه بسيطه. انت هتروح المينا مع كامل، هتستلم الكونترات اللي جاي لنا فيها البضاعه من الصين وتايوان. كامل هيعلمك ازاي تخلص اوراقها من الجمارك والمينا. بس هي عايزه حمار شغل. ما اقصدش. يعني قصدي اقول لك انها شغلانه ما تخوفش، بسيطه. هتتمرن مع كامل مرتين ثلاثه لحد ما تبقى تمام في الشغلانه. بس كده؟ وانت تشتغل ببلاش. انت شغال واخد مرتب قد كده. وبعدين لعلمك بقى، انا في الشغل واسال كامل، ما اعرفش ابويا. الله يرحمه ويحسن اليه ويبشبش الطوبه اللي تحت راسه. اي والله الباشا كده بتاع شغل. خلاص بقى كامل، هنقضيها رغي ولا ايه؟ عايزك تاخد الباشمهندس محمود سيادة النائب وتسلمه كشوف الصيدليات اللي بنشتغل معاها في جميع المحافظات. ده أهلية، منوفية، شرقية، كفر الشيخ. بس مفيش بس، أنا بخفف عنك الشقة بقى. خلاص يا كامل، أنت ما بقتش حمل جري محافظات وجري مراكز، ما ينفعش. بس انا ما اشتكيتش. يو كامل، عمولتك محفوظة، وبعدين شايلك للتقيلة. احنا خلاص فتحنا شغل في مصر كلها، هنغزو القاهرة والصعيد بالكامل يا كامل. بجد يا باشا؟ وانا بهزر يا ولا، امال ايه؟ علشان تعرف ان انا شايلك للتقيلة وده اسلوبي. معلش بس ان انا قطعت كلامكم عن المستقبل، بس انا مش فاهم، هو احنا ليه بنبيع لصيدليات بس؟ هو احنا بنستورد ادويه من بره؟ شفت يا عم؟ سيادة النائب قال لك احنا عرف شغل في الشركة صحيح. بص يا اخويا، احنا بنشتغل مع الصيدليات، بس الصيدليات مش كل شغلها ادويه، لا، في حاجه اسمها اجهزه طبيه، ادوات مكياج، معرفش ايه للضوافر، معرفش ايه للعينين، منبهات، لعب اطفال، وحاجات كتيره قوي. احنا بقى بنستورد الحاجات دي من بره ونوزعها مباشره للعملاء بتاعتنا في المراكز والقرى والنجوع والمدن البعيده، اللي هم ما يقدروش يوصلوا للشركات الكبيره في اسكندريه والقاهره. تمام؟ وربنا يجعلنا كلنا لقمة خل لبعض ان شاء الله. ايوه، ربنا يبارك فيك. استهم بقى بينا، اسلمك الشغل ابو حنف. يلا بينا يا استاذ كامل. بالاذن. سلامكم معاكم. السلام عليكم. اتفضل يا سيادة النائب.